هلا شباب، هلا بنات. طبعا جبت لكم قناة احمد المخلص. هاي قناة ينشر بيها تحشيش وفلوقات وطلعات، يعني قناة ونسه وقناة تخبل. شرد منكم تشتركون بيها وتقولوا لها من طرف سداد الربيعي ولا تقصرون. بربي ماكو رجل منا حتى لو بمخراس مضروب براسه بفلاونزا الطيور كل شيء كان. شيء اكيد جاي تخطبني. وش العقرقة يا جاي علي جاي على اختك مريم. باع اصلا البارحة جان واحد عنده قطارين ورفضته، وثاني واحد دكتور ورفضته همه. تريد تقبل بيك كأنك الباس بي بي تي؟ عابت لك. ما يدري وانا بشي شنو بقى اوافق. هذا بسوز. اقول بنت عفيطه. شوف شوف شلون تغلس، وليش مو احكي وياك؟ عزا يمك ومسيني ايش بيك؟ عافية قوم جيبي لي glass ماي شرب. عافية ما بي حيل كل ساعة اروح اناني. ما بيك حيل، على اساس اليوم جاي اروح للسوق واخذك وياي، بس قلت انت ما بيك حيل. مع الاسف عليك يما هاش دوركة ماي مو glass. قوم ابني قوم جيب صمون. ايش بيك ود واحد غيري خلينا انام شوية. قوم لك ما حكيت. اقول لك سجاد ايش قد الرمز مال الشبكة؟ من 1 ل100 3 مرات. قوم سجاد قوم. ها ابويا شكو؟ قوم قوم خلينا نلبخ العراق. يعني كل عقلك تريد تلبخ العراق كله اليوم؟ لا اليوم نلبخ بس الجنوب وباكر الشمال. بس الجنوب اي زين. سجاد اجى صاحبك يقول قاعد لي اياه. هاي ما